السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم رحمة تيفي. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، وصفة جديدة غادي نعمل معكم واحد طاجين السمك مشرمل بشرمولة كيجي رائع بمعنى الكلمة. كنتمنى التشجيعات ديالكم بالبارطاج والبصمة والاشتراك فضلا وليس امرا. خليكم مع المقادير وطريقة التحضير وشكرا. بالنسبة لهاد الطاجين البنات كنحتاجو واحد البطاطا مقطعه دوائر رقاق. بالنسبه لهنا انا عندي واحد البطاطا كبيره. بالنسبه للبطاطا على حسب افراد العائله. وعندنا فلفل احمر واخضر مقطع شرائح. عندنا مطيشه مقطعه دوائر. وعندنا العود القزبور اولا العود الكرافس اللي كان عندنا. بالنسبه لهاد العود الكرافس او العود القزبور ملي يكونوا عندنا متوفرين كنغسلوهم ونمسحوهم ونعملوهم في المجمد، ومني كنحتاجوهم كنجبدوهم. بالنسبه للتوابل عندنا القزبور والثوم، وعندنا واحد نص مغروف صغيره ديال الكمون، ملح على حسب الذوق، مغروف صغيره ديال الفلفل الاحمر، مغروف صغيره ديال الخرقوم، نص مغروف ديال الابزار، ونص مغروف ديال السكينجبير، وعندنا كاس د الماء صغير، وعندنا زيت الزيتون. كناخذوا الطاجين ديالنا وكنستفوا فيه ديك العواد ديال القزبور. بالنسبه للحوت البنات، اي حوت بيض كيتوفر عندكم تقدروا تعملوه في الطاجين. انا عندي الميرلا، خديت الميرلا. بالنسبه للحوت كيبقى على حسب افراد العائله. كناخذوا ديك التوابل ديالنا وكنخلطوهم بالماء. كنكبوا ديك الكاس د الماء صغير، وكنخلطوا الشرموله ديالنا مزيان. كنعملوا واحد مغروفه ديال العصير د الحامض، مغروفه صغيره. كنخلطوا مزيان ديك الشرموله. كنبداو نشرملو ديك الحوت ديالنا. بالنسبه لهاد السمكه البنات خصنا نشرملوه على الاقل واحد ساعه دمكانه. كنخليوه راقد في ديك الشرموله ديالو باش كيشرب الشرموله وكيجي لذيذ. ملي كنشرملو ديك الحوت كنوضعوه جانبا. كناخذوا الطاجين ديالنا وكنستفوا ديك البطاطا اللي قطعناها دوائر رقاق. بالنسبه نقدروا نضيفوا الجزر، خيزو. الا عملنا خيزو كنعملوه هو الاول، عاد كنعملوا البطاطا. ومن بعد ما كنستفوا البطاطا كنعملوا السمك. كنتمنى تجربوا هاد الطاجين ديال الحوت، راه كيجي رائع وكيجي لذيذ. كناخذوا الطماطم ديالنا وكنوضعوها على هذا الشكل في الطاجين. كنبغي نشكر الناس اللي تابوناو معايا جداد، كنقول لهم مرحبا، 100,000 مرحبا. وكما كنبغي نشكر الناس اللي معايا قدام، كنقول لهم الدار داركم ومرحبا بكم. كنقول لهم شكرا بزاف على الدعم ديالكم من النهار اللي بديت. شكرا لكم بزاف. وكنبداو نوضعوا شرائح الفلفل ديالنا بهذا الشكل. بالنسبه للتزيين البنات كل واحد
وكيف كيبغي يزين الطاجين ديالو. وكنعملوا واحد جوج د الوريقات ديال الرند، وريقه سيدنا موسى عفوا ما ذكرتهمش في الاول. كنعملوا واحد الحامض الليمون، كنعمل نضيفوا شويه د الماء لديك الشرموله اللي بقات لنا، وكنكبوها فوق السمك ديالنا. بالنسبه للطاجينه البنات راه ما كنعملولوش الماء. بالنسبه هاد الشرموله اللي كبينا دابا هي اللي غادي يطيب فيها الطاجين، لان ما نساوش ان مطيشه كتطلق الماء ديالها. كنعملو زيت الزيتون، وكنعملو الطاجين ديالنا فوق النار. كنعملوه فوق واحد المقله تكون ثقيله باش كيطيب على المهل. كنخليو الطاجين ديالنا حتى كيغلي، ومني كيغلي كنقصوا النار. وها هو الطاجين ديالنا بدا كيغلي، ومني كيبدا يغلي الطاجين ديالنا كنبقاو ناخذوا ديك المريقه وكنكبوها من الفوق، كنسقيو الطاجين ديالنا بديك المرق. وكنقصوا النار كنخليوه يطيب. راه كياخذ من 25 دقيقه حتى ل 30 دقيقه وكيكون واجد. ها هو الطاجين ديالنا من بعد ما طاب، كيجي رائع ولذيذ البنات. كنتمنىكم تجربوه.